السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال دروا دي زافير ديال سيمستر 5 اللي إن شاء الله نكمل فيه ليكسبليكاسيون ديال الكور. دونك جو ميكسكوز بور لو روتار حيت عندي دي زونغاجمون بروفيسيونيل، دونك كنتعطل عليكم باش نلوح لكم لي بارتي، مي ان شاء الله جو في اسيي باش ناكسليغي شويه في هاد لي بارتي اللي بقاو. دونك في لا سيونس دوجوردي ان شاء الله هي لا سيونس 5 ديال دروا دي زافير ديال سيمستر 5 ديال اوبسيون اي جيستيون ولا لي زيتيديون اللي كيقراو دروا دي زافير. دونك اون ديجا في البروميير شابيتر ديال دروا كومبيير بدينا به وقلنا نهضروا فيه على لي ليتر دو شونج البي اوردر او لو شيك. كنا بدينا اول حاجه بلا ليتر دو شونج، عرفنا سي كوا لا ليتر دو شونج، ديفينيسيون ديالها، لي فونكسيون ديالها. دونك ان شاء الله في لا سيونس ديال اليوم غنشوفوا حوايج اخرين. دونك غنشوفوا بتيت 2 حيت كنا بدينا بتيت 1 ديفينيسيون ديال ليتر دو شونج، غنشوفوا بتيت 2 اللي هي ليميسيون de la lettre de change. L'émission d'IALA. Donc, l'émission de la lettre de change. Donc, شفنا بأن داك لو تيغور اللي هو كيكون لو كريونسي هو اللي كيدير ليميسيون ديال ليتر دو شونج، هو اللي كيكسبها. دونك شنو هما لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا في ليميسيون ديال لي ليتر دو شونج باش تخرج لي ليتر شونج؟ دونك اول كونديسيون اللي هو لا كاباسيتي. حنا كنعرفوا ان في اي اكت جيريدي كيما كان، سواء كان اكت دو كوميرس ولا اكت سيفيل ولا اللي كان، خاصنا ضروري من الكونديسيون ديال لا كاباسيتي. ضروري في اي عقد كيما كان هذا العقد، سواء عقد مدني ولا عقد تجاري، خاصنا ضروري من لا كاباسيتي. دونك اول حاجه عندنا لا كاباسيتي. Donc, على حساب l'article 9 du code de commerce, selon l'article 9 du code de commerce, la lettre de change est toujours un acte de commerce. Et ديما احنا عرفنا بأن la lettre de change est un acte de commerce. De ce fait, toute signature de la lettre de change doit avoir la capacité de faire le commerce. يعني على حساب selon l'article 9 du code de commerce. Donc, هنايا toute signature de la lettre de change doit avoir la capacité de faire le commerce. يعني اي سيناتور في لا ليتر دو شونج خاصها تكون عندها لا كاباسيتي دو فير لو كوميرس. يعني ما يمكنش شي واحد الشخص ما عندوش لا كاباسيتي دو فير لو كوميرس ويجي سيني اون ليتر دو شونج. ضروري من لا كاباسيتي كوميرسيال، يعني اي شخص، داك الشخص اللي بغى يدير ليميسيون ديال لي ليتر دو شونج واللي بغى يسيني فيها ضروري خاصو تكون عنده لا كاباسيتي. دونك هادشي على حساب لارتيكل. دونك هنايا ارتيكل 9 du code de commerce. Donc على حسب هاد الارتيكل. دونك هذا اول كونديسيون اللي هو لا كاباسيتي. نشوفوا دوزيام شوز اللي هما لي مونسيون في ليميسيون ديال لا ليتر دو شونج. كاين دي مونسيون اللي هما اوبليغاتوار، ضروري خصهم يتذكروا شي حوايج، ضروري خصهم يتذكروا في هاد ليتر دو شونج. هنا على حسب l'article 159 du code de commerce. selon l'article هنا عندنا l'article 159 du code de commerce. هاد l'article هذا ذكر لنا لي مونسيون اوبليغاتوار اللي خاصهم يكونوا في لا ليتر دو شونج. اول مونسيون اللي هي لا دينوميناسيون. يعني لا دينوميناسيون ليتر دو شونج خاصها ضروري تانسيغا في لو تكست. لا دينوميناسيون ديالها ديال لا ليتر دو شونج، يعني دينوميناسيون كتبوا فيها مثلا lettre
de change. بحال هكذا. خاصها ضروري تذكر هاد التسمية، خاصها ضروري تذكر في العقد. lettre de change inséré dans le texte ضروري. تاني mention هو le mandat pur et simple de payer une somme déterminée. Donc, le mandat pur et simple de payer une somme déterminée. يعني تيقول لك بأنه هاد الشخص بيخلص هاد المبلغ هذا. ضروري خصنا نذكروا هاد شحال هاد لاصوم هذا. لاصوم خصو يكون déterminé. Aussi عندنا l'indication de la date et du lieu de la création de la lettre de change. ضروري la date التاريخ فاش تكريات هاد lettre de change ou le lieu يعني البلاصة فاش تكريات فيها. Parmi les mentions aussi le nom de celui qui doit payer. يعني le nom ديال celui qui doit payer et le nom ديال le terrain. يعني هذاك لو كليون اللي خلصها هذاك لو ديبيتور ضروري السميه ديالو خصها تكتب تسمى لو تيري ديجا زدنا راني. aussi خصنا l'indication de l'échéance. l'échéance la date de l'échéance ضروري خصك تكتب. l'indication خصنا ضروري indiquer aussi l'indication du lieu de paiement يعني فين غتخلص. يعني مثلا لا بنك اللي عاد مشيت تخلص فيها هاد لا ليتر دو شونج مثلا شنو هاد لا بنك هذا. aussi خاصو تكتب لو نون du bénéficiaire كما شفنا le bénéficiaire ضروري الاسم ديالو خاصو تكتب. et enfin le nom du tireur. الا كان مثلا شي bénéficiaire ضروري خاصك تكتب ديالو وحتى لو نون ديال لو تيرور حيت ماشي بالضروره كيكون لو bénéficiaire هو نفسه لو تيرور. دونك هادو هما لي مونسيون اوبليغاتوار اللي خصهم يكونوا في لا ليتر دو شونج. اللي قلنا اول حاجه لا دينوميناسيون دو لا ليتر دو شونج التسميه ديالها لا ليتر دو شونج سموها. هاد لا دينوميناسيون خاصها تكون انسيري دون لو تكست. داكور لا دينوميناسيون ديال ليتر دو شونج تانسيري في لو تكست. Le mandat pur et simple de payer une somme déterminée, c'est le montant, la somme. L'indication de la date et le lieu de la création, يعني التاريخ فاش تكريات والبلاصة فاش تكريات فيها لا ليتر دو شونج. ضروري خصنا من لو نو ديال لو تيري يعني لو نو ديال لو تيري داك الشخص اللي غادي يخلص لا ليتر دو شونج يعني ديبيتور. خصنا ضروري نذكروا ليشيونس لا دات دو ليشيونس. خاصنا ضروري نذكروا لو ليو دو بايمون حيت من قبل كانت دوميسيلي تقدر تكون دوميسيلي يعني شي هذاك الدوميسيل ديال تيغو. ولكن دابا ماتنون ولا كيخدموا براتيك باغ لا بنك يعني ان الدوميسيل كتولي باغ لا بنك يعني كيمشي لو ليو دو بايمون ولا هو لا بنك. خاصنا اوسي نذكروا لو نون دو بينيفيسيير ونذكروا اوسي لو نون دو تيغور. دونك هادشي اللي عندنا في هاد لا سيونس ديال اليوم باش نكثر عليكم. دونك جي في ايسي ان شاء الله دو كونتيني لي بارتي الاخرين ديال الكور. عاد نحاول نسربي شاك جور نلوح لكم شي بارتي باش ان شاء الله تفهموا هادشي. دونك او السلام عليكم.